أسماء الله الحسنى وصفاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. هذه الحلقة 41 بعد 100 في موضوع الحق، وهي استكمالا للماضيات والتي هي بعنوان المساواة بين الرجل والمرأة في حق العمل. سوى الإسلام كذلك بين الرجل والمرأة في حق العمل، فأباح للمرأة أن تطلع بالوظائف والأعمال المشروعة التي تحسن أداءها ولا تتنافر مع طبيعتها، ولا يقيد هذا الحق إلا بما يحفظ للمرأة كرامتها ويصونها عن التبذل، وينأى بها عن كل ما يتنافى مع الخلق الكريم. فاشترط أن تؤدي عملها في وقار وحشمة وفي صورة بعيدة عن مظان الفتنة، وألا يكون من شأن هذا العمل أن يؤدي إلى ضرر اجتماعي أو خلقي أو يعوقها عن أداء واجباتها الأخرى نحو زوجها وبيتها، أو يكلفها ما لا طاقة لها به، وألا تخرج في زيها وزينتها وستر أعضاء جسمها واختلاطها بغيرها في أثناء أدائها لعملها في الخارج عما سنته الشريعة الإسلامية في هذه الشؤون. هذا من كتاب حقوق الإنسان في الإسلام. وقد كانت النساء في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم يقومن بكثير من الأعمال في داخل بيوتهن وفي خارجها. وإليك مثلا أسماء بنت أبي بكر زوجة الزبير، فقد كانت تقوم بكثير من الأعمال اللازمة لزوجها وأسرتها في داخل بيتها وخارجه. وفي ذلك تقوم هي نفسها تقول: تزوجني الزبير وما له في الأرض من مال ولا مملوك ولا شيء غير ناضح وهو الجمل وغير فرسه، فكنت أعرف فرسه واستقي الماء وأفرز غربة الدلو وأعجن، ولم أكن أحسن الخبز، فكان يخبز جاراتي لي من الأنصار، وكنا نسوة صدق، وكنت أنقل النوى من أرض الزبير التي قطعها رسول الله صلى الله عليه وسلم على رأسي، وهي مني على 3 فرسخ. هذا رواه البخاري في صحيحه. بل لقد اطلعت المرأة المسلمة ببعض شؤون الحرب نفسها في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلم تخلو غزوة من غزواته من نساء يقومن بمساعدة الرجال وشؤون الإسعاف للجرحى. ومن بين هؤلاء من حفظ لهن التاريخ مواقف بطولة مجيدة كالسيدة بنت قيس الغفارية، التي أكبر الرسول صلى الله عليه وسلم حسن بلائها في غزوة خيبر، فقلدها بعد انتهاء هذه الغزوة قلادة تشبه الأوسمة الحربية في عصرنا الحديث، وظلت هذه القلادة تزين صدرها طول حياتها، ولما ماتت دفنت معها عملا بوصيتها. والمرأة إما تعمل لحاجة لها أو لاحتياج المجتمع لها، فأما احتياجها للعمل فذلك بفقد العائل أو بعجزه عن الكسب، مع أنه ندر ما تفقد المرأة العائل، وذلك لأنها في كنف رجل من أقربائها حسب درجات القرابة في مجتمعها الصغير. فما لم يكن هذا فعلى المجتمع الكبير الدولة أن يؤدي دوره حيالها حتى لا تعوزها الحاجة للكسب أو الامتهان. فإذا لم يؤدي المجتمع الصغير ولا الكبير دوره واحتاجت المرأة وليس لها من يقوم بها، فإن هذه ضرورة تجعلها تعمل داخل بيتها أو تخرج للعمل. فإذا خرجت فالضرورة بقدرها، بحيث لا تخرج متبرجة ولا متعطرة ولا تختلط بالرجال في طرق المواصلات أو مكاتب العمل أو نحو هذا. والقرآن الكريم يعرض علينا قصة بنات شعيب لنأخذ منها العبرة ونستنبط منها الأحكام، وذلك في قوله تعالى: ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. القصص. تذودان، ماذا تذودان؟ الماشية، بمعنى تمنعان الماشية أن تذهب إلى عين الماء، ولم يستطعن أن يسقينها، مع أنهما ما خرجتا إلا لترد الماء. وهذا هو الذي جعل سيدنا موسى عليه السلام يسأل ما خطبكما، وهو سؤال طبيعي لرؤية حالة متناقضة
إذ رأى امرأتين مع ماشيتهما نحو عين الماء ثم منعاها أن ترد الماء، وردت المرأتان لا نسقي حتى، ردت عليه يعني عندما سأل، لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير، وهي إجابة في غاية البلاغة والوضوح، فنحن قد خرجنا لضرورة وهي وأبونا شيخ كبير، وإذ فعلنا هذا فالضرورة بقدرها، فلا نختلط بالرجال فندخل ما ليس ضرورة بالضرورة، لا نسقي حتى يصدر الرعاء. فهذه قضية بحيثيتها أن الخروج للعمل بضرورة والضرورة بقدرها بدون تزيد، ثم تظهر الآيات مهمة المجتمع الإنساني أو الإيماني في قوله تعالى فسقى لهما، إنه إذا رأى امرأة أخرجتها الضرورة إلى مجال العمل فعليه أن يؤدي لها العمل لتعود إلى مكانها الطبيعي. هذه هي مهمة الإيمان. إلى هنا ونكمل في الدرس القادم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.